السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام على قناة أوتوموتو سيرفيس. حلقة اليوم إن شاء الله تعالى غتكون على نظام ستارت ستوب موتور، نظام إيقاف وتشغيل المحرك عند الوقوف. تعددت الأنظمة الحديثة المضافة إلى السيارات بعد التقدم التقني في الفترة الأخيرة، وهو واحد من هذه الأنظمة هناك نظام تشغيل وإيقاف المحرك، أو ما يصطلح عليه بالإنجليزية Start Stop Engine، وبالفرنسية Start Stop Motor. ولقد تم ابتكار هذا النظام لأجل خفض استهلاك الوقود والتلوث البيئي والحد من الطاقة المهدرة، حيث يتلخص عمل هذا النظام في غلق المحرك أثناء التوقف بالسيارة وتشغيله عند الانطلاق بها. كما يمكن إيقاف وتشغيل هذا النظام عن طريق الزر الموجود في لوحة التحكم حسب الحاجة. ولقد أثبتت الدراسات أن نسبة توقف السيارات داخل النطاق الحضري أي المدن تصل إلى حوالي 35%، وهي نسبة ليست هينة. ومن إيجابيات نظام ستارت ستوب هو خفض استهلاك الوقود، حيث تصل نسبة من 8% إلى 15%، تقليل من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون CO2، التقليل من الضوضاء والاهتزازات أي التلوث السمعي والتلوث البيئي. وعند إيقاف النظام لمحرك السيارة تقوم البطارية بتزويد باقي تجهيزات السيارة بالطاقة اللازمة كالمكيف والأضواء والمرايا وغيرها. لذا يجب توفر بطارية خاصة بهذا النظام. وأوضحت الهيئة الألمانية بأن البطارية التي تشغل هذا النظام تكون مصممة لتناسب عمليات الإيقاف والتشغيل المتكررة، فضلا على أنها تكون مصممة للتحميل العالي، أي تستوعب شحنة من الكهرباء سعتها كبيرة، حيث يتم استخدام بطاريات خاصة مجهزة لتحمل عمليات الشحن والتفريغ الشحن بكثرة، مع ملاحظة أنه في حال تلف هذه البطارية فإنه لا يجب تغييرها إلا عن طريق متخصص، وذلك لإعادة برمجة البطارية الجديدة في نظام التحكم وعدم الإضرار بالمكونات الكهربائية الأخرى للسيارة. وإليكم الآن طريقة اشتغال النظام. فمثلا عند وقوف السيارة في أحد الأضواء يقوم النظام بإيقاف المحرك تلقائيا. على يسار الشاشة كما تشاهدون سيارة مزودة بالنظام والأخرى السوداء لا يوجد بها نظام، فتظل السيارة السوداء المحرك يشتغل ويستهلك الوقود ويصدر الانبعاثات الغازات. هناك وضعيات أخرى مشابهة، مثلا الوقوف في علامة قف، ممر الراجلين، ثم الازدحام. إليكم الآن محاكاة للنظام. فعند استعداد السائق للوقوف، رفع الرجل عند وصل الوقود والضغط على اللمبري واستعمال الفرامل وتغيير موجه السرعة إلى وضعية الN البامور، يقوم الكمبيوتر المسؤول عن النظام باستسقاء معلومات عن دوران المحرك في وضعية عادية، ومن خلال حساس ABS هل السيارة في وضعية ثابتة، وكمية الطاقة المخزنة بالبطارية من خلال الحساس الظاهر في الصورة لمعرفة قدرة البطارية على تدوير المحرك مرة ثانية، ثم يعطي أمره بإغلاق المحرك وتوقيفه. وعند تغير الإشارة وبمجرد لمس السائق لدواسة اللمبرياج يعطي الكمبيوتر المسؤول الأمر للإمرار بإدارة المحرك مرة ثانية، ويشتغل المحرك في ظروف سلسة وتنطلق السيارة دون أي تأخر أو قلة في قدرة العزم أو السرعة. هناك نظام آخر مشابه للنظام السالف الذكر، بحيث يكون الدمرر هو القطعة الوحيدة التي تقوم بتدوير المحرك. هناك نظام آخر
يتحمل المسؤولية هذه الانترناتور أو لو جينيراتور أو المولد الكهربائي، حيث يعكس دوره من شحن البطارية إلى عملية تدوير المحرك من خلال سير الحركة المربوط به. كما تشاهدون هذه الأجزاء ديال المولد، هنا نرى أن السائق بدأ في عملية التوقف، استعداد في التوقف، سرعة السيارة تنخفض إلى مستوى الصفر. هنا يبدأ الكمبيوتر المسؤول عن النظام باستسقاء المعلومات الآنية والفورية من جميع الحساسات، فيصدر أمره بالمحرك بالوقوف. بعدئذ عندما يبدأ السائق بالضغط على دواسة اللومبرياج استعداد للانطلاق، يعطي الكمبيوتر أمره للمولد الكهربائي بتدوير المحرك، فيبدأ المحرك في الاشتغال وينطلق السائق بالسيارة بسلاسة وبنعومة ودون أي تأخر. وهناك بعض الحالات لا يشتغل فيها النظام، مثل الوقوف في منحدر شديد أو الرجوع إلى الخلف أو جر مقطورة أو انخفاض في درجة حرارة المحرك، وكذلك حرارة مفرطة أو ارتفاع في درجة حرارة المحرك، باب السيارة مفتوح، إذا لم يقم السائق بربط حزام الأمان، إذا حصل خلل في النظام، في حالة عمل مكيف الهواء بكامل قوته، تشغيل نظام إزالة الجليد من الزجاج الأمامي، كذلك إذا كان غطاء المحرك مفتوح، أو وجود أجهزة مستهلكة للطاقة مربوطة بالسيارة مثل الثلاجة وغيرها التي تستمد طاقتها من بطاريات بدء الدوران أو تشغيل المحرك، مثلا دي كونسوماتور إلكتريك. ويمكن أن تتغير الشروط على حسب نوعية السيارة. ولم يبقى هذا النظام حكرا على السيارات، بل امتد إلى صناعة الدراجات النارية، حيث عمدت مجموعة من المصنعين للدراجات النارية كالبي إم وهوندا وياماها وغيرها على دمج هذا النظام بعدد من الدراجات النارية التي تنتجها. في الختام، لا تنسوا ذكر الله والصلاة على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في حلقة قادمة إن شاء الله في موضوع جديد.